أسعد الله صباحك كل خير. اليوم الأول أو يعتبر اليوم الأول بما أن فيها نومة، فهذا اليوم الأول في فيكتوريا لندن. فنطلع نشوف الأجواء عشان نعرف نتخذ إجراء لوين تكون الوجهة الأولى. أسعد الله صباحكم في كل خير. يا سلام يا سلام، درجة الحرارة الآن 16. احنا الحين في underground. المهم لقيت هنا هذا الشيء الجميل، شوف كيف free cash، يعني يعطي فلوس ببلاش. يبي لي اقدم عليه الحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، لكم شباب. اليوم مطعمنا مطعم تركي، المطاعم مشكلة. المهم طلبنا هذا البرجر الطيب، نسوي له test خفيف مع ايش؟ موزاريلا اتوقع، هذا موزاريلا صح؟ فبسم الله نبدا. 6.5 من 10 عادي. الكاميرا قال يقول شيل هذه بس عادي شاشة بعدين. المهم اعطيها 6.5 من 10 مبدئيا، ممكن مع الوقت كذا يرقى ال target فوق، ما ندري. الحين محل هدايا ما هدايا، شفت لكم شيء طيب. هو مشكلته بوكسر، لو انه شورت بيطلع جامد. خرايط قطارات لندن رهيب. يلا شيء. طبعا هذا المحل والله عنده اشياء، كل من قال انا هديه موجود. يعني هذا يصح قبل المطار، تقش لاخوياك واهلك ويلا ودي حوش. اوه بعد في تحت، يا سلام. خلينا نشوف ايش في تحت. هذا جامد الكوب، بس من داخل full إعاقة. لا شلون وش ذا؟ شكلها طفاية. يلا شباب، احنا الحين في Oxford Street، عكسين الدنيا هنا قاعدين يكسرون وما الى ذلك. المهم ما علينا، في كافي اسمه اورو لندن. المهم مختصة specialty كذا، لكن طلع للاسف غير مختصة. فخلينا نشوف الحين ايش عندهم. طبعا بطلب نوتيلا هذيك اللي ورا. جاء الطلب، قهوينا مبخرينه بزيادة، ما ادري شلون يعني. هذا cortado، لا كاد اخفيكم من هذا cortado. هذا الفانيلا، لان ما عنده drip ولا شيء، لا في 60 ولا غيره. وهذه اللي هي نوتيلا كروسان. يا صباح الخير، يبدأ يومك الجميل وبممارسة ال coffee shop. طبعا لا احكي لكم امس من كافي الكافي، من مختص المقصه، لكن للاسف اللي يتابعني بالسناب شاف انا صورت قهوتين، واحدة منهم الصراحة كانت كويسة والثانية كانت cortado مش ولا بد، رغوه ومدري ايش، ما مدري شلون، كنا فرنسية. المهم معنا الشيخ الحمد لله إنه جبناه معنا، فاللي هو الزوره زامبيا من محمصه ديجور خبر شمالية. فضبط العدة ونرجع. بدأت تمطر يا شباب، بدأت تمطر على خفيف الحين، ما ادري اذا واضح ولا لا. طبعا اكتشفت اكتشاف يا شباب انه طبعا هذا بعد الطحنه، اكتشفت اكتشاف انه ما حد يضبط ال drip غيرنا يا سعوديين، الصدق عشان نكون واقعيين وواضحين. اوكي طيب صار 18 جرام مثل ما انتم شايفين، 18 جرام تقريبا. نعطيها هذه أول شيء. وزنية. استاهل بقك. يا صباح الخير، وش ذا الجمدة؟ وش ذا الجمدة؟ طيب خلينا نشوف درجة الحرارة اليوم، شوف يمكن صارت أقل أكثر، خلينا نشوف. طيب بسم الله وبركة الله. اوه ما شاء الله للحين تمطر، تقاطر على قولتهم. طيب بسم الله. focus يا مخرج. 17 ما شاء الله الكريم. طبعا هذا الاوتيل جميل خفيف لطيف، لكن ايش؟ طلعوا قليلين ادب. ليش قليلين ادب؟ حاجز غرفة جامدة، okay. المهم لما جيت وسويت check in وكذا، اعطونا غرفة زبالة الزبايل، واخر غرفة هناك تمشي اخر السي وتمشي 16 كيلو، غرفة مهجورة كذا ولا سكنها، زبالة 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 جدا. المهم والله نزل لهم اقول لهم يا حبيبي شوف الصورة، وين الصورة هذه في الموضوع؟ يعني أنا حاجز بناء على الصورة، صورة الغرفة، تعطوني ذي الغرفة ليش؟ قال no problem no problem no problem. المهم وعلى طول حولنا على الغرفة اللي أنا حجزتها. هناك آخر دور أعطانا اللي هو 12. بس والله طالب الحين بولت وانتظر يجي، الظاهر إنه هذا هو أتوقع. أول شيء اللوحة. ضبط لنا الحين وشو؟ تونه، بس ما لقيت الا هذه cheese and red onion هذه، وهذه smoked salmon مع cheese، فشكلي باخذ هذه اتوقع. هذه خويتنا اللي تو. في هذه بعد corn chicken، ما ادري ايش تطلع ذي بصراحة. الحين تقريبا خلصت، باقي بس باخذ العصير. في عصير يا اخي جامد، خل اوريكم اياه الحين. اسطوري اسطوري اسطوري. هو برتقال، بس نسيت والله اسم الشركة. اللي عندي في سناب شافوه امس، صورت جامد. ابى لكم سناب هنا، ضيفوني عشان ايش يجيكم كل ابديتات. المهم هذه العصيرات كلها هنا. العصير حقي برتقال شكله مو موجود صدقون، فخلنا نشوف لنا عصير ثاني ونمشي نشوف وين الوجهة بعدين. الزبدة لعلي ايش واستخرت وحصلت شيء ثاني صراحة. انا احب spicy، اخذت هذا نفسه سالمون لكن spicy. هذا والله مع انه شهي صراحة، وهذا بر، انا مو بمرة مع الخبز بر والتوست بر، لكن عشان spicy فتسقط جميع هذا. يلا بسم الله. خوينا ال spicy salmon الوحش هذا لا غنى عنه طبعا في جميع الاماكن. واخذت ال orange juice مع الهواء الطلق والعليل، كل شيء جميل. الطيور والهواء والهواء العليل، رياح القمر في السماء والنجوم المساء، شمس الصباح والرياح والطريق الطويل. المهم نفطر ونشوف عاد وش الوجهة. طبعا ودينا الشنط قبل شوي، الاوتيل ننتظر ال check in الساعة 3، الحين تونا الساعة كم؟ الحين الساعة 1:15. المهم فالحين الاختبار الحقيقي smoked salmon spicy هو صح مثل ما قلنا ال hot. فبسم الله نعطيها اول تستايه. سلموني سلموني. هذا احلى شيء بالسمك، ما في شيء حرام، كله حلال اكيد. هو الحيوان الوحيد في الشرق الاوسط وشمال جنوب افريقيا والعالم اللي حلال، عكس باقي الحيوانات فيها صيد حلال وحرام. هذا اخذها مني باذن الله حلال حلال. ترى هذه من الجوع ما انتبهت، كانت هي double اصلا على طول، عرفتوا اسرع شيء عشان كذا ال packaging حق السمك، فاستعجلتكم في التصوير، لكن هي تجي كذا اللي تو كانت double double up. فعلا كذا صناعة الصح. بدي بركز مع هذا سمك وبرنجلز، شوف كيف الطعم. والله يفوز، والله شيء جامد. شباب يقول ما شاء الله. زبدة وانا قاعد امشي وما الى ذلك، جيت الحديقة هنا، جيت عليها كذا بالصدفة، فشدتني هذه اللعبة الوكاد. خلنا نعلمكم عليها شلون. اول شيء تفرونها زي كذا، كذا، بعدين تقعدون وهكذا. الزبدة جامدة لا أكاد أخفيكم. اسلم اسلم اسلم. طاح اللابتوب، طاحت الأغراض، يلا اوف دخت دخت يا عيال دخت والله تدوخ. نزل إصابة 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 هنا فوق. ويني أنا؟ والله إصابة يا عيال. هذه الفلسفة، النزول الخاطئ يا شباب بدون تسخين وكذا تجيب لكم مشاكل. وين؟ هنا فوق جتني الحين إصابة. relax، كالسيوم، مساج، ثاني أكسيد الكربون. أشوف أحطكم شوف وش يصير، شوف ال gimbal بيصيدني ولا لا. صادني صح؟ صادني ال gimbal؟ ما صادني، خلاص الحين ضيعني شكله. حيهم حي شباب الدبيجي. المهم والله الجو خرافي، جامد جدا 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 لأبعد درجة. فأقول وش ودي الحين؟ ودي من ودكم، فناخذ اغراض اول شيء، بعدين نوجه مكان ثاني نتكي فيه وما الى ذلك. خل اخذ كاس اول شيء. المشكلة ذي مطولة. يلا يا صديق، حاول تستعجل، حاول تستعجل يا رفيق. خلينا نرجع لمكاننا وأوفيكم بجميع التفاصيل. طيب حياكم يا شباب، نروح نشوف المكان الثاني. المكان الثاني هذا يقع في ال Knightsbridge هنا عند Oxford Street. نرجع له الحين واوريكم كافة المستجدات على ذاك. هذا الحديقة اللي قلت لكم عنها تو. حي الله شباب. المهم اقول تو جيت هذا، شوف جيت هذا، جيت شفت هذا انخرجت، قلت شو هذا، شلون ينفتح؟ ما ينفتح. المهم تو سويت كذا طبعا اصلح استولي على الاشياء وما الى ذلك، اقدر استولي على الاشياء وما الى ذلك. المهم لا اكاد اخفيكم، خاف الحين يقفل علي ذا وتوهق. اتوقع له وقت ويطفى صح؟ لكن ان شاء الله لا. عموما احنا الحين شارع 23 مقاطعة كينغستون الشقيق. okay المهم ما علينا، بوريكم ما هي مقومات النجاح في هذا السكن. okay والله قفل صدق. يقعد كم ثانية ويقفل يا ليل، والله من نكبة.